مباراه بين كرام. السلام عليكم. شوف كاس بطوله موجوده اليوم، مباراه قوي، ديربي العالمي، ديربي العربي، ديربي السعودي، نصر وهلال. كريستيانو رونالدو موجود هنا، ساديو ماني موجود هنا، تليكسا في فوفانا، سالم من دوسري، محمد لطلوبيس، ياسر شرهاني. مباراة خطيرة اليوم، نصر العالمي وهلال، ديربي أول، ديربي نهائي بالتايف، نصر وهلال. مصيبة كبيرة اليوم يا جماعة الخير، ذكريات يوسف سنيان، ذكريات ماجد عبد الله، ذكريات سامي الجابر، ذكريات ابراهيم ماتر. شوف سالم دوسري وجها لوجه مع كريستيانو رونالدو. اليوم نصر وهلال، هلال ونصر، تشكيله موجود. يا نصر يا عالمي، حبك بالمليون، حبك صولات وجولات. شوف هنا استعداد مع حارس على طول، وهنا محمد البيس سوي التعاون، يعني مباراه خطير. وهنا نفيز موجود وياسر شرهاني، استعداد كريستيانو رونالدو اسطوره العالم ومالك باكستاني. هجمه خطير حق الهلال، ارضيه على طول، شوت بالكوره يا سلام، شو يا ولد يا ولد يا ميشيل. شوف طياره طياره طياره، كلامنا موجود هنا، دفاع حاول ما يقدر يمسك لجامي، لكن هدف رقم واحد حق الهلال. شوف طياره يجي على طول وشوت من كره، شو واحد فريق ولع الملعب يا هلال، يا جمهور الزعيم. شوف مشاركات ومباركات اليوم، دقيقه كم هنا يا حبيبي، دقيقه 50، واحد فريق الهلال، مونديال فريق. شوف سالم من دوسري، جمهور هلال مبسوط على طول، يمشي مالكم يمشي بالكره على طول. اوه عبد الاله العمري هد رجل هو، كارت احمر، تلي برا عبد الاله العمري، مع السلامه عبد الاله، شيل كارت احمر دهين نصر، اشرى لاعبين سلطان الغنام مع ياسر شرهاني، حاول الدرة سلطان يمشي بالكورة، كريستيانو سجل هدف رقم واحد، تعادل دهين. شوف كريستيانو، شو سلطان الغنام يمشي على طول، خطير ياسر شرهاني ما يقدر يمسك سلطان الغنام على طول. يا شوف كريستيانو أسطورة العالم، حطوا هدف رقم واحد، ناقصين كلام، اسكت كلم وريك، أنا لسه في حركة حكي، هذا مشيل هو يعني، واحد فوفانا على طول، شو صاروخ، روح على طول كريستيانو رونالدو يا ولد يا خطير، كريستيانو طيار يجي زي السمك على طول، سمك سيد السمك. شوف شو اثنين لاعب حاول ما يقدر، شوف على طول هذا فوفانا طير كورة بالقوة يجي بالقائم، وكريستيانو هبته كلام انا موجود. شوف مدرب فرحان يا حبيبي، هو شيل كرت احمر لكن مدرب فرحان، نصر جمهور فرحان، لاعبين فرحان، اثنين دقيقة 97، حكم كلام خلاص انا معلوم. شوف هو في اوفسايد ولا لا، لكن شوف كريستيانو ايش يسوي، خلاص بطل.